كريت هذا المحل مده 3 سنين باش كريتو، ودوزت فيه عامين، والعام الاخر جاو هاد الناس اللي تيصلحوا لنا، اللي تيصلحوا الحي ديال الملاح، وقالوا لنا غادي تحيدوا هاد الدفوف وتحيدوا اسميتو. وانا قلت لهم مع شفت محلات اخرين يقعدوا 3 شهور و4 شهور عاد تيكملوا لهم. قلت لهم انا راه كاري وكاري بالثمن وعندي عائله، ما يمكنش باش نصبر 3 شهور ولا شهرين ولا شهر، راه ما عنديش الاستطاعة باش نقاوم هذا الشيء، باش هاد المصاريف وهذا الشيء، لانه انا فقير، يلاه بديت هنايا وكذا. وقالوا لي سميتو، قلت لهم غادي ديروا معايا واحد الالتزام، المدة اللي باش تصيبوا لي هاد الكيب وهاد الدفا. وقال لي، جاو عندي المقدمين، قالوا ما يمكنش تقول انت بوحدك التزام في وسط الحي، والمشروع راه ديال سيدنا، وما يمكنش انت المشروع ديال سيدنا وتعترض لهم ولا سميتو. قلت لهم منين ديال سيدنا؟ راه على الراس والعين، الله يجازيه بخير وكذا. المهم حيدوا لنا الدفوف، حيدوا لنا مده 12 يوم خلصت ديال الكرا، حيدوا لنا الدفوف، حيدوا لنا الكيب، ضربوا لنا شوية المرطوب على برا. الكيب والدفا، الدفا جاو شي ناس سكرانين بالطوموبيل هرسوا لي الدفا. بقات الدفا مهرسه، جاو تيعبروا شي مده 4 المرات ولا خمسة هما تيعبروا. وقلت على المقدمين، قلت لهم الله يخليكم هذا الشيء، بقيت انا في الشمس، الماكلة وسميتو، وراه تنتكرفس في الشمس وكذا، والكيب ما مقدين، وكاين محلات حدايا ما خدامين كاع وداروا لهم الكيب وكل شيء، وانا بقيت بوحدي في وسط القنت. وقال لك هما عند هذا الباب عندي فيه الخدمة بزاف، وهي ما كاينه لا خدمة لا والو، داكشي ما فيه حتى يومين ديال الخدمه. قال لك عندي فيه الخدمة بزاف وتيديوني باليوم غدا. قلت للمقدمين، قال مشيت عند القايد، قلت له الله يخليك كذا. عاود قال لي سير عند الباشا. عاود مشيت عند الباشا، قال لهم راه قالوا لي، قال لهم الباشا صايبوا ليه المسائل. جاو عاودوا عبروا ثاني، مشاو في حالتهم، ما باقيش جاو. دابا مده عام هذا. وانا حين عاود ثاني قلت للمقدمين، نعم دابا قلتوا لنا المشروع ديال سيدنا وكذا، وهذا الشيء راه حشومه، هذا الشيء حيدوا لي الدفوف، حيدوا لي الكيب، وانا كاري غالي، ولا عندي الزحام في المحل، والشمس تضرب لي في الماكله، كتخسر لي الماكلة وسميتو. ويقول لي غادي تمشي تطلبهم، غادي تمشي تطلب هذوك المسؤولين اللي تيصايبوا هذا الشيء ديال البيبان وكذا. وانا ما عنديش الوقت، وكيف غادي ندير نطلبهم؟ لانه تيجيو تيعبروا تيمشيو، وانا ما عرفتش، الله اعلم. هذا الشيء انا هذا الشيء ضرني بزاف، الله اللي مطلع لنا. والمشروع قالوا لي ديال سيدنا، انا فرحت وديما فرحان، انه المشروع حين تيكون سيدنا داخل في اي حاجة تنكون مرتاح وتنكون سميتو. هاد الناس هادو راه ما داروا معنا والو. الضرر اللي عندي هو الشمس ولا تضرب ليا direct في الكوامل وفي الماكله، العجاج هكا. كان عندي كيب محدور ومقاد ومصايب، كانوا عندي الدفوف ديال الحديد مزيانين. كانوا شي سكارين نهار ثاني عيد الصغير، ما كنتش انا خاوي المحل، وجاو وضربوا بالطوموبيل، هرسوا لي الدفة حتى هي، وبقى داك الشيء هكا تيعبروا تيعياو تيمشيو. شي 4 المرات ولا 5 المرات هما تيعبروا هذا الشيء وتيقيدوا وتيمشيو بحالهم، وما داروا معايا حتى شي حل. هذا هو المشكل اخويا.